9 سنين بقيت بلا وراق، 9 سنين ما شفتش امي وبا. الله اكبر. ومات الوالدة ديالي وما شفتهاش، ومات الوالد ديالي وما شفتوش. كنتي تتعاون معايا غير في شي حاجة باش ناكل ولا باش عندك راه غتعطي، ما عندكش كلمة زوينة احسن من كلشي. T'as dit la vida corta، كلشي غيموت واحد النهار. انا bac plus deux technicien spécialisé في la mécanique. او نجبد لك من الشكاره دابا تشوف شنو كاين. انا جيت هنا تدمرت. انا عندي appartement في البلاد، انا بعت moteur SH 300 باش طلعت لهنا، طلعت ب 7000 اورو، 6000 mezzo. 7 مليون مغربي. ضايعين حنا، كيتعاونوا معنا ماشي الاوروبيين، الدراوش بحالنا بحال. راه عندي دخلت الاسلام نابوليتانيه، نوريك اللي بغيتي تشوف. ديتها المغرب مؤخرا، مشينا ديناها، مشات الجامع سلمات بكل شيء. الدري سميتو بسميه عربية وبسميه ديالي. المهم راه البوليس ملي غادي ندور الموطور، راه ما غيبداوش جايين عندنا. علاش؟ لبست من الطارو، انا لبست من عند الزنقر ب 50 سنت وباورو. علاش؟ تنفكر والديا، تنفكر خواتاتي ما عندهمش. باش تصيفط لامك. باش نصيفط ليهم. انا تنقول الحمد لله، انا ما بغيتش، non. انا الحقيقة نقولها لك، انا ما نقولش لك انا بنت القاع، non. انا بنت راجل درويش الله يرحمه وبنت انسان، انا على قد الحال. هنا ماشي الامن اللي كيحكم، هنا ال système، المافيا هي اللي كتحكم. هنا البوليس كيخاف منهم، واش فهمتيني؟ هنا نابولي ال système ديالهم مختلف على الطاليان كامله. يا حنا في ال train اخوتي، اول مرة كنشوفها في اوروبا، train متقوب، الشتا كطيح عليك وانت في ال train. انا غادي لنابولي، خصني المظلة اخوتي في قلب ال train. انا غادي في اللي كيقول لك المغرب والله الا واعر على الطاليان في الترانات، والله العظيم. شوف اخوتي، شوف، والله الا تيقطر تيقطر. شوف الشليه كي ولات، ما تقدرش تجلس عليها. شوف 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 شوف. جينا واحد المطعم مغربي كديروا سيده مغربيه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تبارك الله عليك الشريفه. بارك الله فيك سيدي. الله يعاونك. امين. واش هذا ال restaurant ديالك الشريفه؟ اييه سيدي. ما شاء الله. منين جا في البلاد؟ ايوا انا من ورزازات ونسكن في مراكش وانا نعيش بزاف في الدار البيضاء. الله على الامازيغ ديالنا الاحرار، تبارك الله عليك. انا في الدار البيضاء. شنو كتبيع اختي؟ تنبيع سكسو نهار الجمعه، ندير الطواجن كل نهار، وندير الحوت مقلي، نديرو المسمن، نديرو البطبوط ديالنا للمغاربه، وحنا عايشين الحمد لله. وقول لي اختي، شنو اسمك الله؟ زهيره. اختي زهيره. نعم. علاش اختي نابولي؟ علاش ماشي برشلونه؟ علاش ماشي امستردام؟ ايوا الوقت جابتنا لهنا، الوقت جابتني لهنا وطحت هنا وبقيت نعيش مع الناس ديالي هنا الدراوش. كاينين الناس مساكين، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي عنده، الحمد لله. كي دايرة نابولي؟ مزيانه؟ قبيحة للمغاربه؟ نابولي مزيانه، نابولي مزيانه، كاين اللي قبيح كاين اللي خايب، كل بلاصه. فيها الفرص؟ فيها الفرص، اللي عارف ليها فيها الفرص. كي عايشين وليداتنا هنايا؟ كاين اللي عايش مسكين مكرفس، كاين اللي عايش مسكين الحمد لله، اللي باغي يخدم على روحه واللي بغى يخدم على راسو وهذا. كاينين الفرص، يعني كاين اللي مساكن هنا باقيين يسوفريو بلا اوراق، كاين اللي جا مسكين من بلادو يتسحب له واش نابولي سهله، نابولي راه ماشي سهله. بانت لي اختي زهيره صعيبة بزاف. هي الصعيبه الا ما عرفتيش ليها. كي غندير نعرف ليها؟ نابولي مشيتي فيها. كي غندير نعرف ليها؟ انا دابا يلا حطني دابا هاد الكار مثلا من البلاد. ديما خاصك تعاشر الناس مزيانين، خاصك تعاشر الناس اللي عندهم تجربه في نابولي، تعاشر بزاف. راه في نابولي راه فيها الخير وفيها المزيان وفيها بزاف. انا الحاجة الوحيدة اللي سمعتها ملي دخلت نابولي، حطي صاكك، حدي بزطامك، حدي. هنا تتكون غادي تيدوروا بك اربعه، ما تتعرفش شكون اللي مزيان، تيدوروا بك اربعه. واحد راه خطف لك اشنو غيخطف لك الدار، واحد تيجي تيقول لك مالك اشنو بك، هذا هو تيزيد حتى هو يدي لك داكشي اللي باقي لك. هادشي كاين هنا في نابولي؟ اه، ولكن الا تعرفوك راه ما يأذيوكش. ولا ما تعرفوكش يعطيوك للراس. اه، الا ما تعرفوكش يعطيوك ماشي غير للراس، يعطيوك القلة. سهله، لاخاطش شحال الناس غيشوفوك ما شاء الله عندك restaurant هنايا. Non، ما لقيتهاش انا سهله، انا سوفريت 9 سنين وانا تنسوفري بلا اوراق، 9 سنين انا ما لقيتهاش سهله. مشيت صبنت للناس، خدمت انا الله يرحمهم والديا كانوا عندي، خدامه على والديا الحمد لله، عمرني شي حاجة ما درتها خايبة هنا في نابولي والحمد لله. mais سوفريت، نقول لك ما سوفريت سوفريت. 9 سنين بلا اوراق. 9 سنين بقيت بلا اوراق. و9 سنين ما شفت امي وبا. 9 سنين ما شفتش امي وبا. الله اكبر. ومات الوالدة ديالي وما شفتهاش. ومات الوالد ديالي وما شفتوش، والحمد لله على كل حال، الحمد لله. لا اله الا الله، لا اله الا الله. تنسوفري باش نقول لك سهلة نابولي، ما سهلاش. اختي منين رجعتي صبنت للناس، مشيت تخملت للبنات، كاين اللي تهلات فيك، كاين اللي تتزيدك تتقول لك مثلا 20 اورو باش ديري ليا ال ménage، وتتعطيك اكثر ملي تتلقى الثقة وتلقاك مزيانه وتلقاك هذا، الحمد لله. وهنا ثاني عشنا مع ناس، كاين اللي تيجي يبغي ياكل ب2 اورو، ملي تيبغي ياكل ب2 اورو يمكن له يخلي لك اورو ولا 2 اورو زايده، يقول لك هذه خذي باقا. اختي دابا انا بلا وراق وما عنديش الفلوس، نقدر ناكل هنا؟ Bien sûr تاكل هنا. حنا انا بزاف ديال الناس هنا تيجي تنقول ليه ما عندكش كل وسير. الله اكبر. الحمد لله، ما عنديش وما خاصنيش، وتنعيش مع الدراوش. عايشه مع الدراوش. عايشه مع الدراوش، داكشي اللي تنطيب تياكلوا، اللي بقى بعدا لا بقات لي شي حاجة تنعيط لواحد السيد تنقول له داه الجامع. شوف الدراري اللي تحت في نابولي هنايا في السوق، انا نعرف كلشي، سوق الجمل هنايا، السوق كاملين، الحمد لله. الله يعاونك اختي. أنا كلشي مزيان اختي معايا، زهيره. الحمد لله. نقول لك واحد الهضره، عرفتي علاش كديري هادشي؟ حيت قاسيتي. قاسيت بزاف وماشي شويه، وملي تنشوف شي واحد، انا ولاد بلادي كي نشوفهم يديروا ديك الحاجه، مثلا يشفار ولا يدير، تنقول علاش هاد الدري زوين ولا هاد الدري كيفاش وشخصيته كي دايرة ووالديه مساكن يضلوا يدعيو معاه ربي يسهل عليك. انا تيضرني خاطري الصراحه، يضرني خاطري حيت انا ما نبغيش ولاد بلادي، انا ولاد بلادي تاج فوق راسي. الله ما أكبر. نبغيهمش الله يديروا أكبر. هاد الشيء. اختي زهيره، واحد السؤال بغيتك تجاوبيني عليه من القلب. اول هبطه مور 9 سنين وهبطتي اختي ولقيتي غير حيوط، شنو هو الشعور ديالك؟ تشوكيت، حيت انا كنت خدامه الحمد لله في المغرب بفلوسي، ما نقولكش شنو، فهمتي؟ وملي جيت هنا طحت شفت عالم اخر، ولكن ملي انا طحت في هذا حاولت نجمع راسي، حاولت ما نطيحش في شي حوايج، حاولت ما نديرش شي حوايج اللي خارجين الطريق، حاولت ندير شي حوايج اللي كيما رباوك والديك. كيما رباوني والدي. بغيت نقول لك منين رجعتي الورزازات؟ ما مشيتش انا الورزازات، تنمشي ديما لمراكش. لمراكش، رجعتي لمراكش ما لقيتيش الميمه وما لقيتيش باك، مشاو مساكن. جاتني صعيبه، نقول لك الصراحه، جاتني صعيبة حيت اول مرة غادي ندخل كانت الام ديالي تتلقى ليا في هذا بالدار. ومشيت ما لقيتش، ودخلت لدارنا ما لقيتش الام، جاتني صعيبه. لا، الحياة بلا والدين ما تسوى والو، واللي عنده ميمتو يتهلا فيها واللي عنده با يتهلا فيه. هذا هو اللي نقول لك، الحياة بلا والدين ما هيش الحياه. انا دابا لحد الان يوم الجمعة ما باش مات ليا الوالدة ديالي ما تنبغيش نخدم. كتفكريها دايما. تنتفكرها، مات مع 6 ديال الصباح، عيط لي اخويا قال لي زهيره البركة في راسك، وجاتني صعيبة والحمد لله. الله يرحمها. عطاهم لينا ربي وربي بغاهم. غنقول لك حاجة واحدة اختي زهيره، الله يرحمها هي والوالد ديالك. آمين. راهم خلاو المراة خلاو الحمد لله. المراة ب10 الرجال. الحمد لله. تبارك الله عليك. ايوا، وعندي بنيه وتلاقيت مع واحد ولد الناس حتى هو الله يعمرها دار، والحمد لله، الحمد لله. وانا تنطلب الله لا لولاد بلادي، لا جزائرية ولا توانسة ولا، تنطلب الله يصوب لهم شي طريق. ما العيشة هنا ما نكذبش عليك، حيت كاين اللي ضيع حياته كان خدام في البلاد وجا لهنا زاد تكرفس. نقول لك من الاخر، جا لهنا تكرفس، كان راسو ولا رجليه. من كتشوف العمارات طوال في نابولي كتحس براسك راك في اوروبا، وما كتندمش على الملايين اللي خسرتي باش جيتي، ولكن ملي كتشوف في الارض كتحس براسك مازال في افريقيا، مازال ما حرقتي. انا شخصيا تساريت بلدان كثيرة وعمري ما نويت ان شي مدينة اوروبية ممكن تكون بهذا الشكل. هذا المغاربة ديالنا وهذا ديال الجزائرية ولا التوانسه، تيقول لك شي واحد انا قاري فوق من الباك 4 سنين وجا هنا تيفرش سبرديله قديمه. Mais ما يكذبش عليك، بلادنا بلاد الشرف، باغيين يطيروا، حيت كاين اللي تيبيع لمو اللي عندها، تيقول لها بنت تمشي لبلاد الغربه، وديك الام مسكينه تتحرق ما عارفاش هاد الغربة هادي فين باقا. ملي شي واحد تيقول لي انا با فلان ولا امي تدير ولا امي تتفعل، تجي تنقول ليه علاش جيتي وخليتيها؟ انا منهم غلطت، انا تنبدا نخلص. انت غلطتي، خلصتيها غاليه. ديك 9 سنين كنت دوزتيها مع ميمتك وباك. كنت دوزتها مع امي وبا، حيت انا كنت راسي قلت لك وليت تجيني، انا كنت نخدم مع رحال، كنت نخدم مع الناس. كنت تربيت مع دار بالنيس، الحمد لله. وعلاش اختي كنبغيو نطيروا نفكروا في اوروبا وحنا عايشين مزيان في بلادنا؟ في اوروبا تتقولي زعما باش تزيد وانت عاد ترجع. ماشي، اجي نسولك، ماشي بحيث كنشوفوهم جايين بالطوموبيلات في الصيف وجايين. هادشي كله غير بروتوكول. كاين اللي تيهبط في المطار تيكري طوموبيل. الناس كاين مع اللي تيديها من هنا، يكريها من عند صاحبو ويهبط بها. كاين اللي تيبغي يهبط ويمشي يشري سبرديله 200 اورو، 300 اورو. انا بلا ما قلت، انا ما نفتخرش، انا لبست من طارو، انا لبست من عند تزينكر ب 50 سنت وباورو. علاش؟ تنفكر والديا، تنفكر خواتاتي ما عندهمش. باش تصيفط لامك. باش نصيفط ليهم. انا تنقول الحمد لله، انا ما بغيتش، non. انا الحقيقة نقولها لك، انا ما نقولش لك انا بنت القاع، non. انا بنت راجل درويش الله يرحمه وبنت انسان، انا على قد الحال. تنمشي لعند هنا لعند القديم، تنهز كسوه تنلبسها ب 50 سنت وباورو. باش تصيفط لامك. باش نجمع ونقول نصيفط لامي ونسمح اختي ما عندهاش خصني نصيفط لها، نصيفط خويا ما عندوش خصني نصيفط ليه. الله يكثر من مثالك، الله يرحم ديك الوالدين اللي باش انا رباوك. نهبط في المطار ونهبط انا. شحال من مرة جيت عندها جوج الخطرات تعاونش معايا. دقيقي، كيفاش اخويا؟ انا ضايع، انا inguaiato في هاد اوروبا هادي. non، جيت فيزا ومشى لي ال passeport ودرت denuncia ومشاو لي سناني، وراني دابا جيت جمعت راسي، طلعت للشمال، جيت لهنا عاودوا حيدوا لي ال passeport من الشكاره وشادينو لي عند شي ناس. غير ال poveria هما اللي كيتعاونوا مع ال poveria، فهمتي؟ يعني انت قلتي هاد المرة هادشي. هذه شحال من خطره تناكل عندها، شحال من خطره تكون دايز تتمد لك اللي عندها. عارفك بلا وراك كتقول. ما تتهضرش، تتمد لك في يدك، ما تتهضرش. انا واحد النهار مداتها ليا، ما شافش لي، شاف وجهي وما بعرفاش تعرف شكون، حيت كتسمى صداقه. الله اكبر. انا دابا انت داير هذا الفيديو، ما عرفت شكون وقفت عليك، انا ما صاحبك زيك، نقول لك استاذ، لكن تتعاون معايا غير في شي حاجة باش ناكل ولا باش عندك راه غتعطي، ما عندكش كلمة زوينة احسن من كل شيء. T'ha detto la vita corta، كل شيء غيموت واحد النهار والانسان خطا. انا bac plus 2 technicien spécialisé في la mécanique. او نجبد لك من الشكاره دابا تشوف شنو كل دابا عايش هنا، شنو كاين. عايش هنا؟ انا جيت هنا تدمرت. انا عندي appartement في البلاد. انا بعت moteur SH 300 باش طلعت لهنا، طلعت ب 7000 اورو. 7000 اورو. 6000 mezzo. 7 مليون مغربيه. وال patron دابا قلب عليه وجهه، خاصني ندير avvocato، وها هو ماشي لي passeport، وراه حنا ضايعين. حنا كيتعاونوا معنا ماشي الاوروبيين، الدراوش بحالنا بحالو، حيت الدرويش هو اللي غيحسبك وغيوريك الطريق، هذا ما يا كان. ربي يوفقك والله اخويا قال لك لا ترضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. شكرا بزاف اخويا وما شاء الله عليك، والله فهمتك اخويا، ولكن شرف، والله شرف لي اخويا هاد الشهادة حق في هاد المراة هذه، هاد المكافحه هذه، والله اخويا. رزق ان الله يمهل ولا يهمل. تبارك الله عليك اختي. اش غادي نقول لك؟ كان باسم المغاربة كاملين كنشكرك من قلبي. ساعدنا بشي حاجه. انا حتى انا الله يربي يسهل. انا واخا نسالي معاها. انا ربي يسهل عليك. تغديتي؟ اجي تغدى. والله باغي نمشي ندوش ونرقد عندهم. واخ. كيري لي كاميرا. واخ حنا واخ. الله يرزقك الجنه. يا انا ما بغيتش نجي لعندك، عاطي بالظهر. ماشي مشكل، ماشي مشكل، الدنيا هانيه، الدنيا هانيه. شوف اختي، الدراوش كيعطيو الدراوش. الحراقه اللي باغيين يجيو يبقاو في بلادكم معززين مكرمين، تجيو البلاد هنا الا ما كانش عندك لا صنعه لا والو وما عندكش اللي يوقف معاك، بلا ما تجي. غتجي لهنا غتدمر، غتولي شفار، غتولي قتال، حياتك مشات. انا نقولها لك من عندي. وغيقول لك تحية للمغاربه. وغيقول لك هو، غيجاوبك تما، غيقول لك ايوا انا ما نجيش، وانت اش كديري تما؟ لا، حتى انا سفريت، دابا انا سفريت، شدتني غير بنتي، ما نكذبش عليك. وانت قلتي ندمتي. ندمت، قسما بالله الا ندمت، حيت ماتوا والديا ما شفتهمش. هذه الندمه اللي ندمت على الغربه. آه، وندمت على الغربة اللي جيت ليها. مع انك تبارك الله انا دابا. حقاش جيت ب10 المليون باش جيت وما شديتش وراقيه وسفريت. انا مغربي وكنتشرف انك مغربية انتيا. بارك الله. وانك بنت بلادي. إيه. والله العظيم الا كتمثلينا احسن تمثيل. الحمد لله. واسمح لي اللي جبدت عليك الاوجاع. non non non، هذه سنة الحياة، غير الواحد يتفكر سنة الحياة وصافي. غنخليك تخدمي اختي زهيره. بارك الله فيك وشكرا. يا سيدي، مسموح بارك. تدوز معايا في قناة الغربه؟ إيه يا سيدي، مش ما عنديش مشكل. بارك الله فيك. تبارك الله الماكلة عندك غزاله. إيه. انت في نابولي، قول لي انت l'adresse ديالك ان شاء الله هنا. هنا في نابولي، في ال centro ديال نابولي. بيسا كاليباردي في مادالينا. اللي جاي يجي عند اختنا زهيره. انا في مادالينا كلشي يعرفوني، انا اللي تهبط في station تقول لهم زهيره اللي دير المسمن يجيبوك تلتم. المسمن والطواجن والسكسو. كلشي. ياك؟ إيه، تبارك الله عليك، ربي بارك يخليك. الله فيك. بارك الله فيك، شكرا. كان هذا الجزء الأول من فيديو نابولي. في الجزء الثاني غنلقى راسي حاشي راسي في الطار والزبل وتنقلب يا ترى علاش وكيفاش غادي ندوز النهار كامل مع شفار ديال السناسل ديال الذهب وشنو غادي يقول ليا. كل هادشي ومفاجآت أخرى انتظروها في الجزء الثاني. ما تنساوش تكتبوا لي الرأي ديالكم في هذه المدينة وقولوا لي بصراحة واش نتوما مستعدين تدفعوا الملايين باش تعيشوا في هذه المدينة.